سيدي، بالنسبة لموضوع الجيش الحر والفصائل الإسلامية، وهناك منادات الكثيرين الآن لأن هذه الفصائل الإسلامية تعلن انضمامها للجيش الحر وتعتمد علم الثورة، ما تقييمكم لهذه الآراء؟ الحقيقة أنا من الأشياء التي أعتب فيها على الفصائل الإسلامية، وأيضا أعتب فيها على الجيش الحر، أنه يجب أن يكون عسكريا حقيقة الأمور جيدة. نعم. ولكن حقيقة نحن بالأخير أبناء شعب واحد. نحن في أرض واحدة، في وطن واحد، ما يجمعنا أكثر مما يفرقنا. إذا نعم. كانت هذه الشعارات والمسميات بالأخير إسلامية ولا جيش حر تفرقنا، أخي لنرميها. نحن بالأخير شعب سوري، غالبنا من أهل السنة. فهمت؟ الفصائل العامة تقاتل حقيقة كلها في العقيدة، في الفكر، في البيئة الاجتماعية، هي واحدة. فلماذا احنا نفرق بعضنا عن بعض؟ الكثير يعني حقيقة الجيش الحر أحيانا احنا ظلمناه. فهمت علي؟ كثير من أفراد، وهو ظلم نفسه أيضا. أنا أيضا أدعي أنه أيضا ظلم نفسه. يعني يا إخوة، يجب أن نفهم جميعا أن قيام ساعة في الصف خير من عبادة 60 سنة عند الحجر الأسود. أي شخص، هذا الشخص سواء في الجيش الحر أو في أي فصيل من الفصائل، ما دام أنه قائم يرابط، يقاتل ليرفع الظلم ويطالب بالحرية ويريد العدالة، حقيقة إحنا في سفينة واحدة.